لكم اليوم راني جيت بحلوة اليويو. دونك وليت ليها حلوة اليويو على شكل دي بيني. هما ماشي دي بيني. دونك بزوج حبات بيض خرجت 20 حبة تاع اليويو. دونك جوزو معايا شوفوا الوصفة المقادير تاعها، وما تنساوش اللايك وما تنساوش الاشتراك اللي مازالهاش ما اشتركتش. ما تنساونيش في لي كومونتير، تبعوا لا فيديو حتى الاخر. نبداو على بركه الله. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. نبداو على بركه الله. دوك واش عندنا زوج حبات تاع بيض. هاوليك زوج حبات عبرتهم هنا جاو حتى لهنا. دونك عبرت نفس العبار تاع حليب تاع الزيت تاع السكر، لازم يجيو كيف كيف. دونك الا درتو 3 حبات يجوكم حتى لهنا باغ اكزومبل. دونك لازم الحليب والزيت والسكر يجيو كيف كيف. دونك بو امبورط حجم البيض ولا شحال درتو من البيض لازم تعبروهم، وهذاك العبار يجي كيف كيف كامل المواد الاخرين. دونك نبداو على بركه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نديرو هذوك زوج حبات تاع البيض ونزيدو هذاك السكر. ما ننساوش نزيدو لها شويه تاع الملح. لازم هاد شويه تاع الملح هكذا، لازم ما تجيش مسوسه هاد الكيفيه. دوك نخلطو كامل. ندير لها شويه لاغوم. دونك انا حبيت ندير كراميل، اللي حابه دير لاغوم تاع لافاني ولا لاغوم واحد اخر ديرو. هاوليك دونك درت الكراميل. دوق الكراميل. هذاك الزيت كنخلط كامل هذاك الخليط مليح. نزيد كيس تاع السميد رطب، السميد رطب مليح، هذاك اللي نديرو به المسمن ولا المعارك. نخلطو كامل ونكملو دونك هاد الكيفيه بلا فارين ولا بالدقيق الابيض ولا بالطحين. نزيد الطحين ولا الدقيق الابيض ولا فارين حتى يولي القوام تاعو متماسك كيما قوام تاع لي صابلي. نزيد الفرينه شويه بشويه، ما نزيدهاش على خطره. ونزيد هذاك خميره الحلوى ولا الحلويات. هاي ديك العجينه تاعنا. دونك ديروها هكذا على شكل قريصه هكذا، كريات هكذا، نخلوهم بجه. دونك 30 حتى 40 حتى 50 نتوما على حساب الحجم اللي حبيتو ديروا هذوك الكعكات تاعكم. تجي العجينه شويه متلاصقه. نديرهم بعد نرفد هذيك لابول ونديرها هكذا على شكل حربوش ونقطع هكذا، ندور نسقمها كامل هكذا باش ما تبانش، ونخليها بجه. هايليك كيما كاك نقاش ولا كاك السكر هكذا. حبيتو ديروهم كبار حبيتو ديروهم صغار، انا درتهم موين برك، ما هم كبار ما هم صغار. ونجوزو نكملو كامل الكميه ونجوزو نديرو الزيت نقليوهم في الزيت. نجيبو الكعكات تاعنا ونديرو دونك الزيت في مقله هكذا، نديروهم قبل ما تبدا تسخن مليح. نخليهم يطيبوا على غرضهم، ما لازمش نشعلوا بزاف النار باش ما يطيبوش من برا ومن داخل يقعدوا هكذاك خضوره. لازم تكون النار متوسطه باش يطيبوا على غرضهم. تشبه شويه هاد الحلوه حلوه اليويو. هايليك خليوها طيب على غرضها. شوفوا الحجم تاعها تضاعف. نحيوهم نديرهم في طبسي اللي هو فيه بابي ابسوربون. على كل حال هاد الحلوه ما تشربش بزاف الزيت.
الاولى. دونك راني هنا في المقله الثانيه. الا لقيتوها هكذا مرغونه هكذا ما تخافوش، سي نورمال، باسكو هذا الكاطو هكذا اللي عادي يدير في الزيت يرغونو وتبان هاد لاموس من الفوق. ما تخافوش، كملوا القليه نتاعكم حتى تخلصوا كامل الكميه. بعد ما طابوا بردوا شويه، دونك ذوبت شويه تاع الشوكولا اولي. اللي حابه دير شوكولا بلون واللي حابه دير شوكولا نوار، تقدروا ديروا جوست بالعسيله، تقدروا ديروهم تاني بسكر غلاس. كل واحد كيفاش يحب يديكوري الكعكات تاوعو. دونك كل واحد واش عنده في الدار. دونك حلوة اليويو تاعنا بعد ما زينتها ونشفت هذيك الشوكولا. دونك صدقوني بزاف بزاف بنينه و ميم طون سهله تندار في رمشة عين. والمقادير تاعها كيما شفتوا ماشي بزاف. نتمنى تجربوها. دونك هي مليحه بزاف. نجرب معكم وحده، شوفوا رائعه رائعه وتشبع. مليحه للكوتي، مليحه لفطور الصباح، مليحه تقدروا ديروها في رمضان اللي يحبوا يسحروا بالقهوه ولا للسهره. صدقوني هي جد رائعه ولذيذه بزاف. نتمنى تجربوا الوصفه. نتمنى دونك نتلاقاو في ساعه واحده اخرى مع وصفه واحده اخرى. اترككم في رعايه الله والصلاه والسلام على رسول الله.